هلو حبايبنا الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا اساطير. مثل ما انتم شايفين حبايبنا، اليوم واخيرا نزل عنا skin ال Booyah يا اساطير. ليك حبايبنا، طول بالك، خلينا نعمل شوف ال effect معلم. يا سلام عليك شباب، يا سلام يا سلام، شو هي هيك، شو هي هيك، وشو هي هيك حبيبي، والله يا حبيبي والله. يا سلام، شو هاد، شو هاد، لك شو هاد، لك شو هاد شباب، لك لا. oh my God، oh my God شباب، قول لي يا لهوتي، يا لهوي شباب. ندخل هون، skin مطور، قبضة جديدة شباب، كله Booyah. قول لي Booyah تبعت ال Tokens تطور معلم، كل شيء Booyah Booyah معلم حبيبي والله. وال skin اللي بتطور وشو هاد شباب، والله ما كنت متوقع ابدا انه ينزل شباب. okay شباب، اول شيء لازمنا 5 توكنات. okay نبلش، شو نبلش على السريع، على السريع، على السريع، نبلش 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 نبلش. شو هي؟ شوف ال effect. yes، اول token. يسعد دينك، اثنين token. ولك عاش، ولك عاش شباب. ويلي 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 ويلي، كفو. ان شاء الله يطلع لنا هو مضرب جديد حبيبي والله. ابلع. لا هيك شباب، هيك لازم نعمل هيك. skin ال Booyah معلم، لا ضروري معلم، ضروري نحرق جد جد معلم، ضروري نحرق جد جد. قول كفو. ال token تاني شباب، بقينا 2 من ال token يا اساطير حبيبي والله. let's go. ابلع سيارة، ان شاء الله token معلم. okay هي هذا كفو يا زلمة، حتى ال skin كله Booyah. token تاني وكل، اوه بقينا 1 token شباب، 1 token شباب حبيبي والله. هذا هو ال token الاخير شباب. يلا يا اساطير ال token اخذت، يلا معلم بدنا ال token. هون طول هون عندنا شباب، هون اشياء خلينا نعمل quick. okay لا بس في اشياء شباب رح نخليهم، اللي هي يعني اشياء نخليهم شباب تمام، والباقي نعملهم هيك. باقينا ال token شباب. قول لي المضربه هاي الطاوه حبيبي والله، هي رح نرجع على نحصل عليها. okay quick select ونعمل هاي عجز. okay طولي بالك، طولي بالك. يلا شباب ال token الاخير معلم، ال token الاخير شباب، يلا بدنا ال token الاخير معلم، ال token الاخير. يلا يا اخي، يلا يا اخي، يلا يا اخي، بس متحمس شباب، بدنا ابو ال skin يا زلمه، لازم نجربه. يلا ولو يا اخي، شو شو هالحظ البيت. يلا لا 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 لا، هيك ما يمشي الحال، هيك ما يمشي الحال معلم. يلا ال token الاخير حبيبي، ال token الاخير. ايوه ايوه جيبه يا زلمه. ثواني شباب، ثواني شباب، ترى والله هيك ما يمشي الحال، ما يمشي الحال معلم. ابلع. اوه القبضه شباب طلعت لي مرتين. كفو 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 كفو، اسطوره اسطوره. هنا نحط القبضه معلم، نعمل هيك، نجيب القبضه شباب، لازم نجرب القبضه شباب بعد شوي. okay وشو كمان؟ طول بالك، طول بالك والله شباب، يعني ما عم شوف، ما عم شوف، ما عم شوف. بدنا ال token، جيب ال token حبيبي والله. ال token الاخير يا اخي، ال token الاخير يا زلمه، بس يا زلمه يا اخي، مو لانه يعني الشركه بعثت لنا 20 اكثر من 20 جوال، يعني لازم نحرقهم كلياتها معلم حبيبي والله. شو هالحظ البيض. يلا ال token الاخير. ويلي ويلي يا ربي ما عم يطلع يا زلمه، ما بدنا نحرق الجوار كلها ولا كيف؟ لا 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 لا، هيك ما يمشي الحال، ما يمشي الحال هيك معلم. يلا روح كفو. ال token الاخير شباب حبيبي والله كفو. okay طبعا هون شباب بعدين لازم نشوفه بعد شوي. okay بعدين نشوف، تعرفوا شو؟ نجيب الصناديق يا معلم، بعدين بنشوف، بعدين بنشوف شباب. انا متحمس، انا متحمس، ما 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 ما, ما بقدر، ما بقدر شباب، انا متحمس، لازم نجيب ال token هذا معلم، لازم نجيب ابو ال skin شباب. ايه تمام. ولك عاش، ولك عاش skin ال Booyah. oh my God ها بيبي والله لوز اللوز. ابلع، تعال هون نعمل open معلم. يا سلام رقصات جديدة، وحدة تنتين ثلاثة. لا طول بالك، نعمل equip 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 equip، نعمل هيك equip. تعال هون، تعال هون، تعال هون. هلا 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 بال Booyah، هلا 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 بال skin ال Booyah يا شباب. التمانو. okay ركز معي كيف. اول شيء ندخل على ال collection، طول بالك، طول بالك. اول شيء عندنا هون هاي نحطها هون تمام. okay طول بالك، متحمس كتير. هاي نحطها هون. okay هي كم واحد طلعنا؟ والثالث هيك تبعت ال animated. قول طبعا شباب اول شيء راجع لك، خليك ال skin اول ما يدخل عليه معلم تفرج. حبيبي والله التمار، يا سلام عليك. اللي بعده شو في كمان؟ الرقصة. قول لي قول لي. لا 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 لا, لا مستحيل معلم. هاي فرج على الشقلبات معلم، فرج على الشقلبات، فرج فرج اتفرج على الشقلبات دخيل الله، فرج على الشقلبات. ثواني شوي ثواني شوي، شوف صاحبنا معلم، ندخل عند صاحبنا. هذا موجود مين مين يا اخي؟ بدنا ندخل بالعالم، ندخل باي شيء، بنشوف الشقلبات معلم. طولي بالك، ندخل وين ما كان معلم، خلينا ندخل هون. هون هون شوي. dance. به به بذار بیاد. Yeah boy, see you dance. يا سلام شباب، عم نرقصهم حبيبنا الله. bye bye ايرانيين يا زلمة. okay شباب، هي الرقصة شباب هون. okay هي جبنا هي الرقصة، هي الاولى. okay الان شباب ندخل على الشيء الثاني. الشيء الثاني اللي هو شباب طولوا لي بالكم، الشعارات. عندنا هون الشعارات حبايبنا، عندنا هون القناع تبعه، تمام. عندنا هون هذا نفس الشيء، الوان، الالوان بتتغير، الوان بتتغير شباب، كل شيء بتغير حبيبي والله. الجسم تبعه كمان، بنطال حبايبنا، الحذاء باللوز. طولوا الان شباب الشيء نبلش نشوف اللون الاصفر. بس وين معنا؟ بس بدنا حابين نعمل كله كله لون اصفر، هيك تحول لون ازرق. يا سلام عليك. البنفسجي، قول لي الاحمر. اوه الاحمر كلش لوز شباب. شوف هذا شباب، شباب هذا القديم الكوبرا اللي يتغير. لا والله شباب، هذا شباب، هذا الصغير ووضعوه باللوز، باللوز يا زلمة. okay طبعا هون شباب فيه خاصية اللي هي يا زلمة يا زلمة طولوا بالكم شباب، ما كنت ما لا كنت الكاميرا عم تاثر عليكم، مو هيك؟ طولوا بالك، خلينا نجي لهون. okay هيك باللوز، هذا اللون الاحمر حبايبنا. okay هذا اللون البنفسجي، اللون الازرق. يا اخي يا اخي لا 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 شباب، طب نجرب واحد واحد، نجربهم واحد واحد شباب، ندخل على التدريب نجربهم واحد واحد شباب، لازم ندخل نشوف كيف شكله بالوضع معلم على التدريب شباب. ندخل شوف، نشوف حتى شوف الشباب من تحت متغير الدايرة تبعيتها شيء باللوز. هات لنشوف، حول حول معلم، يلا let's go. ادخل يا زلمة على التدريب يا زلمة، خلينا نشوف الوضع يا زلمة، نشوف شكله كيف شكله. يلا يا سلام، oh my God، يا سلام عليك. لك شو هذا يا زلمة، تحسه super saiyan يا زلمة. هذا شوف اللون اصفر حبيبي والله معلم. لا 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 مستحيل، لا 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 مستحيل مع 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 مع, مع ال UMP البويا باللوز حبيبي والله. فرج السلام الرقصة شباب، ارقص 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 يا جميل، يا سلام عليك. الرقصة الثانية شباب، بوكسات وما بوكسات وضربات يا اخي. super saiyan هذا يا زلمة، هذا skin super saiyan يا اخي، skin super saiyan يا زلمة، سون جوكو هذا يا زلمة. okay خلينا نشوف اللون الثاني. okay شباب هذا اللون الاحمر حبايبنا، تمام حبيبي والله. طبعا لا تاخذون شباب، كانت الكاميرا، شفت الكاميرا كانت عم محطوطة بالوسط بس، ولكن شباب anyway تفرج، فرجيكم اللون الاحمر حبيبي والله. هذا هو، يا سلام عليك ييهي يا boy. يلا نروح نجرب اللون الثاني. okay شباب وهذا اللون البنفسجي حبايبنا، شي باللوز. ثواني شوي معلم، شوف وين هي، وين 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 رقصت معلم، وين رقصت يا زلمة، وين الرقصات يا اخي؟ طول بالك، تعال هون يا اخي، وين عندي رقصت؟ ما عم تطلع عندي يا زلمة، وين رقصت يا اخي الرقصة؟ ما يصير. okay شكل الرقصة لقلقت عندي وين شباب ما عم تطلع. okay هي بالنسبة للون البنفسجي حبايبنا. ليك ليك الرقصة يا زلمة، يا اخي نسيت مكان الرقصة يا زلمة، كبسة الرقصة. والله شيء الصراحة شيء تمام التمام شباب، شيء باللوز. فرج يا boy. خلينا نجرب اللون الاخير شباب. okay شباب هذا عندنا شباب حبايبنا اللون الاخير هذا. okay بس لازم ندخل نجربه، والله لازم ندخل نشوفه نجربه باللعب معلم، لازم ندخل نجربه باللعب معلم، ما بيصير يعني معقول حبيبي والله. تعال هون ادخل، let's go، هذا نشوف. يلا يا جميل. طبعا شباب لا تاخذونا المونتاج، يعني من اضاءه وما اضاءه كلها مو تمام التمام. تمام حبايبنا. يا سلام، طول بالك طول بالك معلم، طول بالك معلم، تعال تعال تعال. لك صح عندي القبضة كمان شباب، نسيت القبضة. لك في قبضة كمان شباب، القبضة كمان شباب، حصلت على القبضة. حبيبي والله يا اخي طولوا بالكم شوف، خلينا نتفرج على ال skin نشوف كيف شكله معلم باللعب. الله يسعدكم. الله بس القبضة شباب، شوف القبضة شباب، لون ضربه القبضة والله تمام تمام تمام. قول لي هذا عم يرقص معنا. تعال تعال نرقص مع بعض، تعال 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 نرقص مع بعض معلم. كفو كفو، ايوه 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 يا جميل. ولك عايش وياك ولك كفو. شو فرق فرق حبيبي والله. كلهم كلهم صاروا معلم، كلهم صاروا معنا معلم، كلهم صاروا معنا يتفرجوا. ولك كفو ولك كفو. اشي بلوز اشي بلوز معلم، يا سلام عليك. خلص شباب، صراحة شباب يعني ما اعرف شو بدخلكم. نروح نفرجيكم القبضة، لازم نفرجيكم القبضة يا شباب. نسينا القبضة يا شباب يا اخي، نسينا القبضة يا زلمة. ما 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 ما, ما, ما بيصير ندخل على القبضة يا زلمة. طب هون في هي ضربة يعني شو بسموها، تعيد البيسبول معلم حبيبي والله. okay وعندنا هون القبضة حبايبنا، القبضة تبعيته الصراحة يعني ما شبه شيء. كمان تفرج معي، صوتها مش كثير مزعج بس it's okay it's okay، ماشي حالها حبايبنا. اشي باللوز. so ladies and gentlemen حبايبنا، هيك بكون انتهى مقطع اليوم يا اساطير. طبعا تاخرت لكم عليه شباب بتنزيل هذا المقطع لانه ما كنت عرفت انه لازم تكون هي هون شباب. هون هو المكان البرج ال token هون موجود، مش موجود هون يا شباب، مو حاطينه هون. okay ترى حاطينه هون. okay يا اساطير. so ladies and gentlemen نشوفكم على خير، مشاهده ممتعة على حبيبي والله. Love you.